السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. حبيباتي مساء الخير، ان شاء الله تكونوا لاباس وتكونوا بصحة جيدة. جيتكم البنات بفيديو جديد وبكراكو جديد وبرشمة جديدة فوق قماش القطيفة. كما راكم تشوفوا ماهوش الساطة، هي الاغلبية الساطة رانا نخدموا به القنادر، وكاين كراكوات قليل بصح اللي يدير الكراكو تاعو في الساطة هكذا حبيباتي. المهم حبيباتي كما راكم تشوفوا هنا راني راح نخدم بالكاسي، كما راكم تشوفوا كاسي بخمس حبات، خمس حبات كاسي. الطريقة هذه راهي موجودة في الدورة التعليمية عن بعد، تعليم جميع تقنيات الكاسي للمبتدئات. تسمى اللي حابة تشارك فيها تشارك، اللي راهي تقدر تتعلم من اليوتيوب تتعلم، ماشي مشكل. المهم حبيباتي انا راني كما نقولوها الواحد يمد الخدمة بنيته، الحاجة بنيته، والباقي على ربي سبحانه. هنايا العروق كامل يتخدموا بنفس الطريقة هذه اللي راني قاعدة نخدم بها. هاد العرق هادو نسميهم العروق، هادوك اللي جايين لوايات، ريشات وقحوانات وسيبو، ما فيهش des trucs بزاف. هذا الاخر الكراكو. المهم حبيباتي اللي وصلت لحد الان تاع la vidéo مازالت ما حطيتش ال j'aime، نقولك حبيبتي حطي ال j'aime باش يجيو الاغلبية تاع المشاهدين يشتركوا في هذه القناة. وانا هي ام عبد الرحمن وهذه قناتي هكذا حبيباتي. شوفوا هنايا تبقاو تمشيو بنفس الكمية تاع الكاسي اللي حطيناها من الاول حتى للاخر. هنا راني نخدم في الريشة. اللي ما تعرفش الريشة البنات تقدروا تخدموها منا من الفوق، تبداوها من الفوق وتجيبوا كيما راني نخدم بها بالطريقة هذه باش تجيكم سهلة. تقدروا تخدموها من تحت وتهبطوا. انا كنت هكا كنخدمها بصح لقيت روحي كي نخدمها هكا خير، سهلة مهله في دقيقة توجد هكذا. الريش كامل يتخدم بهذه الطريقة، العروق كامل يتخدموا بالطريقة اللي نعتها لكم. المهم انا نعت لكم من كل حاجة حاجة، ما تبخلوناش بال j'aime وبال partage وبالدعاء وب les commentaires، وانا ما نبخلكمش بالمعلومات. هنا نحطوا بياره وندوروا عليها. كما قلت لكم الكراكو تاعنا هذا راهو منوع، عبارة عن ريش كيما هكذا، ريش ندور عليه الكاسي، كل طريقه وكيفاه، كل خطره كيفاه هكذا. نزيدو نحطو هنايا، نمشيو بربعه البنات. كي تعود عندنا بياره كيما هكذا شوية كبيرة نمشيو بربعه باش ما تجيناش باشعه الحالة، وتجي الخدمة متوله متقونه متحوفه. دوكا هكذا نزيد نمشي، نزيدو نديرو الاقحوانه تاعنا. هذه طريقه تاع الضفيره البنات، تضفروا بها ورده، تضفروا كامل، يضفروا بهذه الطريقة، طريقه بسيطة جدا. تحبوا الكاسي تحكموه بيديكم كيما هاك، تحبوا تخدموا تهزوا من الصحن كيما ندير انا. هنا راني نبيت في الخيط تاعي كيما راكم تشوفوا. الناس اللي تحوس كيفاش نبيتوا الخيط، هاي الطريقة كيفاش نبيتوا الخيط. هنا راني عاودت خيط جديد ونكملوها مع بعضنا ان شاء الله. اللي مازالت ما حطتش ال j'aime نقول لك حبيبتي هبطي حطي j'aime، ما عندك ما تستناي. هكذا نفس الطريقة، l'essentiel ما نخليو حتى بلاصة للرشمه تاعنا تبان. كملوا الفيديو للاخر باش تشوفوا الكراكو كيفاش جا واجد، جا ما شاء الله. بصحة مولاتو نقول لك من هذا المنبر حبيبتي تلبسي بالصحة والهنا، الخدمة متقونه متحوفه، كل شحر وبالبركه عليك حبيبتي. كملنا مع بعضنا البنات الاقحوانه هذه ولا الورده ولا كل واحد كيفاش يسميها. دوكا نعمروها من داخل. باش راح نعمروها نحطو في قلبها حبه لوزه كيما هكا، بياره صغيرة. ونعمروها بالدربوكه وخلاص، ما عندنا ما راح نزيدوا لها، ما نقدروا نعمروها باي طريقه، نعمروها هكذا وخلاص. وصدقوني البنات جات ما شاء الله، جات تهبل تهبل تهبل، جات خدمة لبوس بلدي، خدمة نظيفة متقونه simple هايلة. هكذا نكملوها مع بعضنا الكل بنفس الطريقة تتخدم. نعمروها بكل، ما نخليو حتى بلاصة تبان. ان شاء الله برك تكون عجبتكم الطريقة. كل وحده فيكم تحط لنا الاخر تاعهم، تحط لنا تعليق لتحت، تقول لنا واش رايكم في هذه الخدمة، est-ce que مليحة مش مليحة، les couleurs خارجين ولا ما همش خارجين. هنايا حبيباتي السفيفه كيما راكم تشوفوا تقدروا تخدموها في الكراكو، تقدروا تخدموها في قندوره. شوفوا حبيباتي انا هنايا راني نخدمها في سفيفه تاع les manches، سفيفه تاع الكراكو، تاع القفطان، تاع كدا حاجة. المهم شوفوا هنايا كيفاش راني ندير. ديروا بالقصب تاعكم مثلثات متساوي الساقين كما نقولوا حنا هكذا، ونعمروها بالدربوكه وخلاص، ساهله ماهله. اكيد انا راح نعت لكم غير جزء منها، مانيش حنعتها لكم كامل. هذا مكان، وصدقوني جات ما شاء الله. دوك في اخر الفيديو تشوفوا الكراكو كيفاش جا واجد، تعجبكم الفكرة. Bien sûr les strass تاعنا نحكموه بالبرا والخيط. هاي حبيباتي شوفوا كيفاش جات ما شاء الله. وها الكراكو تاعنا كيفاش جا، جايك شغل veste courte قصير، ب col officier كيما راكم تشوفوا. ها هو كيفاش جا chargé ما شاء الله. ها السفيفه تاعو كيفاش درتها، الحاشية هذا من القدام، هادو les manches aussi chargés bien. كيما قلت لكم جا simple باهي ومشارجي يهبل. ها هو هذا، وهذا الظهر aussi تاني شارجيتو bien، جا ما شاء الله الظهر جا يسخف. وهذه هي الطريقة كامل خدمتها لكم وتتعاود فيهم كامل، تسمى il faut pas نبقى نعاود لكم ندير لكم هكا هكا، خدمت لكم من كل حاجة حاجة. المهم حبيباتي ما تنساوش تكتبوا لنا لتحت واش رايكم في هاد الخدمة، وتكتبوا لنا في les commentaires واش احتجتوا لارائكم واستفساراتكم، كتبوا لنا. ما تنساوناش بال j'aime، ما تنساوناش بالدعاء و commentaire، وما تنساوناش بالاخر. ودمتم في رعاية الله وحفظه. هاي راحت لي الهضرة.